ورحمة الله تعالى وبركاته. ألف مرحبا بكم دائما في قناتكم الطبخ السهل مع أسماء. وصفة اليوم إن شاء الله عبارة على بريوش اللي غادي نديروه بشكل فردي. طريقة جد سهلة والمكونات بسيطة بحال اللي كتشوفوا. أنا معايا هنا غادي تشوفوا واحد الكمية اللي هي قليله بزاف، يعني ما غاديش تخرج شي كميه اللي كثيره، حيت استعملت يعني مقادير قليله جدا. يعني الا بغيتو تحصلوا على كميه اكثر ما عليكم غير تضاعفوا المقادير او يعني تضربوهم في 2 3 4 شحال ما بغيتو. عندي هنايا 170 غرام ديال الطحين مع واحد القبصه ديال الملحه، بيضه وحده، 50 غرام ديال الزبده مقطعه الطريفات وتكون زبده لينه يعني بدرجه حراره المطبخ، كيس من السكر فانيلا، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الخبز الطريه. عندي هنايا 30 غرام ديال السكر، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. عندي هنايا 15 غرام ديال الحليب بودره، يعني واحد المعلقه كبيره تكون عامره بحال هكا، والقشره ديال الحامضه محكوكه اولا ديال البرتقاله محكوكه، يعني واحد شويه ماشي كلها، كناخذ غير واحد الجزء اللي هو صغير. صافي هادو هما المقادير بحال اللي شفتوا معايا، وندوز دابا على بركه الله طريقه التحضير. اول حاجه غادي نبداو في التحضير ديال البريوش ديالنا. هي غادي نديروا الخميره ديال الخبز على هذا الشكل هذا، غادي نضيفوا معها واحد شويه من ديك الكميه السكر اللي عندنا، واحد المعلقه صغيره هكاك، ما نديروش كلشي. وكذلك من الطحين اللي عندنا من الكميه الاجماليه غادي ندير واحد شويه، واحد المعلقه صغيره تقريبا، وغادي نضيف عليها شويه ديال المدافي. اذا الخميره، السكر، الطحين وشويه ديال المدافي، نخلط هكا مزيان حتى ينسجموا لي العناصر. من بعد ما خلطت العناصر ديالي مزيان غنغطيهم بورق البلاستيك الغذائي وغادي نخليهم كيرتاحوا اولا كيتفاعلوا واحد المده ديال ربع ساعه، نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما دازت واحد المده ديال ربع ساعه، ها هو الخليط ديالنا شوفوا كيفاش تفاعل وزاد الحجم ديالو. فغادي نشد واحد لو بول بحال هكا، اما ديال العجانه ولا البول عادي فاش غنعجنو. غندير الطحين مع شويه ديال الملحه، السكر ديك الكميه اللي بقات لي، الحليب بودره يعني المواد الجافه كامله، السكر فانيلا. كنخلط هاد المواد الجافه كامله حتى تنسجم مع بعضياتها. دابا غادي نضيف البيضه من الاحسن تكون بدرجه حراره المطبخ. غادي نضيف ديك شويه ديال القشره ديال الحامض المحكوكه، ثم غادي نضيف داك الخليط اللي درتو من قبل ديال الخميره والسكر الدقيق والمدافي. هانتوما شفتوا كيفاش كيتضاعف الحجم ديالو، يعني كيكون واحد التفاعل. وغادي نبدا نعجن هاد العناصر هادو كاملين. كنعجن شي شويه بحال اللي شفتوا معايا، ودابا غادي نبقى نضيف الماء دافي تدريجيا. غادي نضيف غير شويه ديال الماء ونعجن حتى تجمع لي العجينه. بعد ما عجننا مزيان فكنحصلوا على واحد العجينه اللي هي على هذا الشكل هذا. دابا ما بقى لي غير نضيف في القطع ديال الزبده، ولكن القطع ديال الزبده غادي نضيفها تدريجيا مع الاستمرار في العجن، بشويه بشويه كنضيف الزبده وانا كنعجن. ومن نضيف الزبده كامله نزيد نعجن مزيان واحد المده ديال 10 دقائق حتى نحصل على واحد العجينه اللي هي لينه بحال اللي غتشوفوا معايا هنا. العجينه ديال البريوش ديالي من بعد ما خليتها تخمر وتضاعف الحجم ديالها كتولي لنا على هذا الشكل هذا. غادي نحيد لها شويه، نضغط عليها باش يتحيد لنا دوك الغازات، نديرها فوق سطح العمل اللي كنا رشيتو شويه بالطحين. ودابا غادي نحاول ناخذ كويرات على هذا الشكل هذا تقريبا بهذا الحجم هذا. وهنايا عندي المول ديال المافينز درت فيه لي كاسيت بحال هكا، وهذيك الكره غادي نديرها هنايا. يعني كتبقى الطريقه اختياريه، غير هو كيجي المنظر ديالهم زوين على هذا الشكل هذا. وغادي نكمل بنفس الطريقه
ونعاود نخليهم يخمروا واحد 20 دقيقه يضاعف الحجم ديالهم، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما عاودوا خمروا لنا البريوش ديالنا، غادي دابا ندهنهم. هنايا عندي صفر ديال البيضه مخلط مع واحد شويه ديال الحليب، واحد القطرات ديال الخل باش نحيدوا داك الزفوريه ديال البيض. غادي ندهنوهم غير بشويه هكا. غادي نكمل بنفس الطريقه، غادي ندهنهم كاملين ونرشهم من بعد اما بهذا السكر هذا سكر بيغلي هذا خاص بالبريوش وبلي غوفر وداكشي، اولا ممكن برقائق اللوز ولا مربعات اللوز، يعني كيبقى عندكم الاختيار. غادي نزينهم كذلك بواحد نص حبه ديال لي فروي كونفي على هذا الشكل هذا. ندخلهم لكم الفران يكون مسخن على درجه حراره متوسطه 170 حتى 180 درجه في الرف المتوسط من الفرن. غنشعل عليهم من الفوق ومن التحت كذلك ونخليهم حتى يطيبوا ويتحمروا، ونعاود نتلاقاو ان شاء الله. البريوش ديالنا من بعد ما طاب وتحمر كنخرجوه من الفران، كنخليوه يدفى واحد 5 دقائق وكنحيدوه من هذوك لي مول ديال المافينز اللي درنا فيهم صافي، وكنقدموها بالصحه والراحه. نتمنى ان هذه الوصفه هذه تكون نالت اعجابكم وانكم تجربوها. اي تساؤل عندكم او استفسار او اقتراح خليوه لي تحت في التعليقات ديالكم. متنساوش ديروا جيم الفيديو، تبارطاجيو وكذلك تشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اشتراك او صابوني، وفعلوا رمز الجرس باش توصلوا ان شاء الله بكل جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.